الفريق الأزرق، كل ما نشوفكم نفرح، كل ما نشوفكم نشوف l'espoir، كل ما نشوفكم نشوف الربح، كل ما نشوفكم نشوف حاجة مليحة، كل ما نشوفكم نشوف البراءة، كل ما نشوفكم نشوف شجاعة. شديد. بصح درك ما نكذبوش على بعضنا بعض، راه كاين امور مليحة وراه كاين امور ماشي مليحة اللي لازمنا نهضروا عليها. معليش نبداو بالامور اللي ماشي مليحة ونكملوها بالامور اللي مليحة باش نقعدوا toujours متحمسين متفاهمين. في الجولة هذه الاولى شفنا بلي كاينه اصابه تاع بلال. علاش انصاب بلال؟ علاش صارت له اصابه بلال؟ خاطرش تسرع. صح c'est vrai السرعة قوة، ولكن ما ننسوش تركيز يا ناس، ما ننسوش تركيز. هذا الشيء ولا بد منه. انا هذه النقطة vrai ما عجبتنيش صح بزاف، والحمد لله ربي جابها سلامات. ظهرك نحك مع الحديدة هذيك ال orange، بصح يعني لو كان ركز اكثر، لو كان هو ال condition physique تاعو كيكونوا شابين. برافو عليكم جماعة، كنتو ملاح، كنتو bien. Alors غادي نقول لكم حاجة، الاربعة الاولين كانوا très très bien، شي لا ما كانش الحماس كيما موالف، راه ناقصكم الحماس. Est-ce que لاحظتوا هاد الحبسة ولا لا؟ ها هبه، الدور تاعك راكي قائده، لازم تخليش الحماس يطيح. هما فاتوا عليهم الربعه اللي بداو بهم كانوا يعني اختاروهم قويين، بصح اللي بقاو لهم نتوما اللي قويين عليهم. بقات عبد الرحيم، نادير، هبه، كوثر، نتوما درتوا ارقام الخطرة اللي فاتت بزاف بزاف مليحة. انا راني تاكل عليكم بزاف بزاف باش تهربوا عليهم في الوقت، لاننا رانا تقريبا رانا قريب متعادلين كيف كيف، يعني الفاصل راح يكون هذا هو. وشفت ندى سقطت في الحبل لما صح درتي اداء مليح ندى، بصح التسرع تاعك خلاك انك تطيحي في ال corde، وهذا ينقص لك ثانية بلاك ولا جزء من الثانية. وانا ماني باغي حتى حاجة تطير، ماني باغي حتى وقت يطير، يقعد toujours الحساب، يقعد لنا حساب. وكاين امور مليحة bien sûr، بلا ما ننسى خبيطي الاداء تاع خاصة يكون juste. علاش سيدي شكاره شدها بزوج يدين؟ انا ما نقدرش نعرف انا واش رايحين يقولوا الادارة الفنية في الاخير، تقدر تتحسب تقدر ما تتحسبش، يقدر يزيدوهم لنا ثواني. معليش على كل حال ان شاء الله خير، حنا toujours مقاردين l'espoir. لحد الان انا دايرين نقطة مليحة، لحد الان دايرين نقطة مليحة بزاف. اداء تاعكم عجبني بزاف، ولحد الان راكم مشرفيني. واش بقى درك اميره؟ يعني انا ك ك ك ك ك يعني راهي رئيسه الفرقة راهي عجبتني، وانتم راهي عجبتكم؟ اللي سبقوا من قبل راهي عجبتكم في الاداء تاعها؟ اميره الاداء تاع l'équipe تاعك عاجبك؟ ها؟ مليح لحد الان؟ ما عندكش les remarques؟ ما عندكش انتقادات؟ بلال من تسرع بزاف ودار اصابه، parce que الاصابة تاعك تقدر ما تخليكش تلعب المرة الجاية. معليش صاير، معليش. الان رايحين نبدو ونقولوا الشعار تاعنا وانا واجدين المرحلة الثانية. صاي متفاهمين؟ متفاهمين عليكم. هبه قولي لي شي الحاجة اللي جاتك صعيبة في قلتي لي من قبل كاين صوالح وكاين ها؟ الطوش تاع في القيادة كي تتحكم فيهم احيانا ما يسعفوكش. ايه ما يسمعش الراي. جماعة لا جماعة، القائد لازم نحترموه. هاني انا ما دخلتش روحي شكون اللي تنوض، هي القائد، هي اللي تنوض، هي اللي تختار، هي اللي تسمعوا لها الهضرة لما تكون تماك. Est-ce que متفاهمين؟ خلاص. والحماس لازم يكون. OK ساره؟ ساره انت لعبتي الاولى شعري قطعت عليه ماشي ايه شفتك غبنك شعرك، الخطرة الجاية لازم تحكميه. كوثر لما تلعبي شعرك حكمية انت ثاني. هبه ايه تربي عليكم. خلاص c'est bon متفاهمين؟ متفاهمين. هيا الشعار تاعنا 1 2 3.